قال لك يتعلم المرء من اخطائه. انا والو باش نتعلم، ضربتني شي حاجة لعنقي، قرصاتني في عنقي حيت راه واحد الحريق. وبردت يقرع هاد الماء 25 درهم. واش الخوت كيدايرين؟ يعني مزيان، اموركم بخير. المهم كعارفين ديما راس المحاين ما كيخطوش المشاكل. كنت كنريكوردي بلا ميكرو. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله درنا واحد الخريجه الواد المالح، ومن وراها مشيت لبن سليمان. نتمنى انكم تكونوا بخير ونكون الفيديو خفيف على قلبكم. خليكم مع الفيديو. هاد اللحظة هادي كنت كنهضر على الجاكيطه علاش ما لابسهاش، حيت vraiment خاص ضروري الجاكيطه. وسط الفيديو غتعرفوا علاش ضروري الجاكيطه. المهم انا هنا كنت كنشرح علاش ما كنتش لابس الجاكيطه. هذيك اللي عندي انا مزلكاش في البرد، وهذيك السخونه اللي عندي وهذيك ديال الطري اللي عندي مكرفصه. خصني ضروري ندبر على شي وحيده، ضروري ضروري ومؤكد. دابا كازا كاملة راها في طماريس وفي عين دياب وفي دار بوعزه سيدي رحال. حنا غنخليو الناس هكا وغنمشيو هكا، نمشيو نكتشفوا ليه اش طاري ليه عندهم. Google Maps كانت عطاني لهبط بحال هكا ساعة و7 دقائق، ومنين تونجاجيت انا هكا زعما عطانا 45 دقيقة. علاش اختي كنتي عطانا الطريق بعيدة؟ علاش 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 بغات تكرفسي علينا؟ علاش علاش؟ خص شي نهار ان شاء الله نمشيو عند واحد خونا كاين في سلا ولا ما عرفت في تماره، واحد الدري كيبيع داكشي bonne occasion ديال les vestes والعيبات. نمشيو نضربو عندو دوره نشوفو واش نلقاو شي حاجة اللي تناسبنا. ولا في كازا كاين واحد خونا في حي محمدي، شي نهار نمشيو عندو تا هو نشوفو واش نلقاو شي حاجة صالحه لينا. والطاكسي علاش فرانا؟ يا ليلا ويا الطاكسي، يا الطاكسي، يا الطاكسي، ويا الطاكسي، ويا الطاكسي، تترن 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 تترن. ديروا لي بلاصة، ديروا لي بلاصة، الله يرحم لهم الوالدين. واخا هكا الطريق سالكة راه خاوية شوية، ما عمرهاش بزاف. اجي وتشوفوا وسط السيمانة مع 12 كي كتكون، وبحال هكا كنكونوا تهنينا من الزحام ديال كازا. الله والله الا طلع لي الزحام في راسي، بخصوص في الصيف البلاصة اللي كنهبط نجلس فيها دابا ولاو كيهبطوا يتبحروا تما. ايوا الدنيا عمرات عمرات، الجو ما كاينش شي حرارة اليوم بزاف صراحة. الشمس سخونة، ولكن فاش كتدخل شي ظل بحال هكا كتحس ببروده. يا سلام يا سلام، احسن جو ديال الموطور والله. اش باقي كتسنى السي محمد واش ريتي شي موطور؟ Google Maps جالسة كتمجنن عليا، انا كنضرب في الطريق وهي كتزيد في الوقت. كانت 45 ولات 50، دابا 55. والله الا كتقرقب عليا هاد Google Maps هادي. اوبا جابتني للطريق هادي. يا سلام، انا اول مرة ندوز من الطريق هادي. حنا في بوسكوره، فين غاديين؟ غادي للواد المالح. منين؟ شوف الطريق. يا سلام والله، شكرا بزاف خويا Google Maps على الطريق الواعره. اي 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 اخي بحاجة كاينه في الطريق الا لاحظتوها هي انها سالات دغيا. اي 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 كنا فرحانين فيها. انا درت دابا داك الدورة ديال المديونه، كيفاش نعاود ندور هكا؟ فين هي الدورة؟ هي خلعني. قف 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 اخويا العزيز، قف قف، قل قف، صافي قفتي سير. بيض العميم، الرملة كتضرب هنا في اليد كتشوط. او تكساس هنايا ولا شنو هو هادشي هذا؟ تخيلوا دابا كون ما كنتش داير ال visière، هاد الحجرة راه كانت تفلقني. قال لك يتعلم المرء من اخطائه. انا والو باش نتعلم. انا عاوتاني غادي لهاد البلاصة اللي غادي لها، انا غادي بلا كاش، ما عنديش الفلوس في جيبي كاع، خصنا ضروري شي بنكه، حيت ما كنظنش نلقاو تما التي بي او. التي بي او يا تي بي او. حنا دابا في الطريق وغادي نكتشفوا واش غادي نلقى. واش هادي هي مديونه؟ مديونه هي هادي ياكو، يمكن راه هي مديونه. انتم اللي ما عمرو جا المديونه، هي مديونه كي دايرة. وبنكه بنكه ما تكونش مديونه بنكه. شفت هذيك اللعيبة خضرا حسبني التجاري، انا مزوق فيك وريوني شي بنكه. والله يا خويا الكحطه معلم، ما كايناش بنك. المهم الدراري اللي ما فاهمينش ال plan ديال البنكه رجعوا يشوفوا الفيديو ديال امليل، تفرج فيه وغتفهم اللي مع البنكاس. والو والله ما بان لي شي panneau د بنكه. حنا راه غنخرجوا من المدينة، انت راه غنخرجوا ما كايناش بنكه. خصني ندير Maps يمكن صراحة. خصني ندير عقلي مع البنكه صح. قرب وقف وقف معلم، وقفوا هنا. ولا والو، واقرب تجاري 12 كيلومتر. ياك ياك اودي شي باس ما كاين، ما عندهمش بنكه، ما كاينش بنكه هنا. اقرب بنكه 9 كيلومتر، فين كاينه؟ خصنا نرجع هكا. اسولو شي واحد معلم شي بنكه هنايا القدام، الله يرحم الوالدين. بنكه القدام ما كاينش شي بنكه القدام. انا غنرجع في 19 كيلومتر، زيدوا لي ليها ليها. ما لقيناش باش نشريو، غنعطيو موطور ولا غادي نديرو شي فراشه تما ولا نرجعو ان شاء الله ندوزو لبن سليمان ونشربو شي قهوة في بن سليمان. شحال هادي ما مشينا لبن سليمان، شحال هادي ما خرجتش بموطور انا اصلا. غادي نشوف واش عندي الفلوس في الطوب كيس، واش سال طايحة شي حاجة تما. الا كانت داكشي اللي بغينا نشربو شي اتاي هنا ولا شي حاجة، لا ما كانش غنمشيو ليه ونرجعو ونمشيو لبن سليمان نتغداو ونشربو قهوة. اللهم يسر ولا تعسر يا ربي يا ربي يا بسم الله. ويلي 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 ويلي. اذا الاخوان الحمد لله والشكر لله كاين 150 درهم مع الوراق. شوفوا على حلاوة هي. ما عرفتش شحال تكون داك l'activité كدار. نرجعوا شي مرة نديروها الدراري بالروج، ولا كتبوا لي في كومونتيرات واش تستاهل نجيو نجربوها. يا بسم الله. hop hop ال off-road وقفوك زعما داكشي ديال ال GS وكذا. ما سدوش على شعري الله يرحم الوالدين، راه كاس وعرق، راه هادشي اللي كاين. قال لك زيدي طاجين ب 70 درهم وما غيوجد من هنا واحد الساعة ولا ساعة ونص. شربوا شي كويس داتاي ونمشيو لبن سليمان. احسن قرار نديرو هي نمشيو لبن سليمان. الكيكه داتاي جات. إيه بسم الله. هنا الاثمنه وشحال زايدين. برد يقرع هاد الماء 25 درهم، بزاف اصاحبي. او نتوما قولوا لي في كومونتيرات واش الثمن logique ولا ماشي logique. قرعه الماء بال double ديال الثمن 10 دراهم قرعه الماء، وبراد ب 15 درهم. براد 15 درهم صراحة تجوز. تخيلوا معايا تهرسات. يلا بغيت ندير فيها ما تهرساتش الصراحة، تهرسات وبنت ليا. اي اي لوحة هنا. لاباس عندي هادي والحمد لله. منين طارت هنايا ما طارتش في الطريق، كنت طارت في الطريق كنت نتسطى. انا كاع حيدتها درتها هنايا قدامي، حتى هنايا مخيرة هنا واعرة كاع. ما نديروها هنا وحنا دابا دبرنا لها في بلاصة مليحة صافي. ها هي هنايا. الله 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 الله. وقافه معلم، وقافه معلم فيلي ولا تدق في ظهري هكاك. سير على الله. والله الا Google Maps كتعنى بينا في الطرقان. ضربتني شي حاجة لعنقي، قرصاتني في عنقي، حيت راه واحد الحريق وما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش ندخل داخل شي وغنوقف ونشوفوا شنو طاري. واه شوفوا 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 شوفوا. ناري شوف الدراري، نتوما خديتو دابا الشرح والمثال، عاودوا تلبسوا les équipements ديالكم. كنت لابس الجاكيطه وساد عليا ما كانش غيطرى هادشي، كيمشي شي حاجة صافي ما تسوقتش ليها صراحة. جينا نعمروا الكرش ونتحركوا نمشيو بحالنا. هادشي اللي كان في الفيديو ديال اليوم. الا عجبك خلي معاك واحد like و abonner، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.